وخذ مقياس العوالم وانظر بعين القياسة وشوف ضرب السيف المن ولا متلوق الفراسة. عاش العصر كل غاننا والفرح من أصلاننا عباس باسم غصارنا بنو من هاشم أساسه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وآلاف التحية وأزكى السلام على أشرف الخلق والمرسلين حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. السلام عليكم يا خدام أبي عبد الله الحسين، أيها الكربلائيون الأبرار الأحرار، ورحمة الله وبركاته. مجدداً نلتقي تحت هذه الخيمة الكبيرة، خيمة هيئة الشباب الحسيني، وفي رحاب هذه المجالس المباركة التي نقف من خلالها على سيرة ومسيرة الراحلين من حملة راية الخدمة الحسينية المقدسة في هذه المحافظة المعطاء. مجلس هذه الليلة منعقد باسم خادم أهل البيت الشاعر المرحوم جواد كاظم السلامي، تغمده الله بواسع رحمته. قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: يا علي، أن هذا القرآن مأدبة الله، فتزودوا من مأدبته، فتزودوا من مأدبته. بين يدي القرآن الكريم وخادم القرآن والعترة الحاج عادل الكربلائي، نستقبله مصحوبا بالصلاة على محمد وآل محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكر في الكتاب مريم، واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا. فاتخذت من دونهم حجابا، فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا
كان أمرا مقضيا فحملته فانتبذت به مكانا قصيا فأجاء الشاعر جواد كاظم السلامي تغمده الله بواسع رحمته ذرية صالحة في طليعتها خادم أهل البيت الأستاذ الشاعر حسين جواد كاظم السلامي يشاركنا بكلمة بالمناسبة نستقبله مشفوعا بالصلاة على محمد وآل محمد. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا البشير النذير السراج المنير القمر المستنير أبا شبر وشبير الطهر الطاهر الدر الفاخر البحر الزاخر العلم الظاهر الرسول المسدد المصطفى الأمجد المحمود الأحمد حبيب إله العالمين أبو القاسم محمد. السلام على الحفل الكريم ورحمة الله وبركاته. بسم الله أبدأ وعليه أتوكل وتوفيقا منه أسأل فيما أقول وأنهل، وأنا أكتب متناولا بفكري ووجداني ومرونة قلمي جوهر ما أمامي من إيجاز في التعبير يجعل بين ثنايا مفرداته أسمى المعاني وأنبل العبارات وأجل الأفكار وما بين نسيج الماضي ونسيج الحاضر يتوقد من خلالها وعبر مفاصلها شموع الأمل وهي تضيء نوافذ المستقبل
إلى غد مشرق ذلك الذي تطرزه أوسمة الحرية ويفوح منه عبق الكرامة وعنوان التحدي وعشق الأرض، فهذا هو القدر المحبب. وتلك هي القصيدة التي ننشدها على مسامع الزمن، زمن العطاء الإنساني، زمن التسامح والصدق. عندها تبدو الحياة حياة والمحبة خالصة هنيئا لأقلام كتبت وعقول ساهمت لتكون الكلمة غصنا للتعبير. ومن أولئك والدي المرحوم الشاعر الشيخ جواد السلامي، وهو من مواليد كربلاء المقدسة سنة 1948 ميلادية، عاش وترعرع في كنف والده المرحوم الحاج الشيخ كاظم السلامي، وقد تعلم من تلك المدرسة كيفية كتابة الشعر، ناهيك عن الإلهام المتوارث عن والده، إذ كان الوالد مولعا بقراءة الكتب حتى ترك لنا مكتبة عامرة تحتوي على أمهات الكتب. كتب الشعر بأنواعه الحسيني والوجداني وما يخص أمور المجتمع، كقوله وهو ينصح الناس الذين يتناقلون الأخبار دون أن يشاهدوا الحدث بأم عينهم، يناشدهم بقصيدة كان مستهلها: أريد أسأل في السؤال ولو أسئلت عديدة، اللي تشوفه بعينك أحسن لو تقراها بجريدة. وإن حياة الوالد تناولت جانبين، الأول هو الجانب الأدبي والثاني الاجتماعي والعشائري. فعلى الجانب العشائري كان يتمتع بكاريزما خاصة ومعالجة الأمور بحكمة وروية، كان محافظا على هيبة أبناء عمومته، وكان يحظى باحترام الجميع. ومن منجزاته العشائرية كتابة وثيقة أخذ عليها تواقيع كافة شيوخ كربلاء الأصلاء، مفادها لا يحق لأي شخص أن يعلن مشيخته في كربلاء وهو من غير أهالي هذه المدينة. وقد أسهم الوالد بحل الكثير من النزاعات العشائرية الكبيرة التي عجز الغير عن حلها ولا يسع المقام لذكرها. أما الجانب الأدبي فإنه مليء وحافل بالمنجزات الأدبية والشعرية طيلة حياته، إذ نظم الموشح والبحر الطويل والميمر والشيعة والهجري والعقيلي والأبوذية والزهيري والدارمي والهوسات وغيرها من الأوزان الشعرية، كقوله يا الهادي عقب عينك ظل حيدر جليس الدار، ولو بالبيع عملت تزمين ما صار الشمل طشار. يا الهادي عقب عينك أمتك خيبت ظنك، نكرة وبيعة الكرار، ولا كان ابن عمك وهو بمنزلة هارون من موسى علي منك. ابن عمك رفيع الشان فارس مرهب العدوان، علي الممدوح بالقرآن، شمسك يا علي شمسك علينا تنور ليل نهار. ترجل الفارس عن صهوة جواده في 22/5/1998، وشيعه أهالي مدينة كربلاء المقدسة وباقي المحافظات إلى مثواه الأخير في مقبرة وادي السلام في كربلاء المقدسة، وأقيم مجلس الفاتحة في جامع المخيم، كما وأقيم له حفل تأبيني في دار الأستاذ المحامي محسن المعمار أطال الله في عمره. وتفضل أستاذنا الشاعر محمد زمان الكربلائي مؤرخا لوفاته: سلام على الشاعر المستهامي بحب الحسين شفيع الأنام، لشاعرها كربلاء أرخت بعشق رثينا جواد السلام. وفي الختام أسأل الله عز وجل أن يوفق الجميع لما يحب ويرضى، وأن يحيينا على ما أحيا عليه محمدا وآل محمد، وأن يميتنا على ما أمات عليه محمدا وآل محمد، وأن يوفقنا لمراضيه ويجنبنا معاصيه، ولا يخرجنا من هذه الدنيا حتى يرضى عنا، إنه سميع مجيب. وأصالة عن نفسي ونيابة عن عائلتي وأبناء عمومتي بني سلمة السلاميون الخزرج الأكبر، أتقدم بالشكر الجزيل والثناء الجميل إلى هيئة الشباب الحسيني في كربلاء المقدسة على استذكارهم
رموزا أدبية وشخصيات كربلائية. أمنياتي لكم بالنجاح والموفقية في مضامير الحياة كافة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حدثنا الأستاذ حسين السلامي عن المرحوم المحتفى به نثرا، وسيحدثنا الأستاذ الأديب عودة ضاح التميمي عنه شعرا. الرثاء اليوم ربما يختلف عن القصائد التي كنت أقرأها سابقا، لأن المحتفى به صديق الطفولة وصديق الشباب وصديق الكهولة. لقد عشت أنا وإياه كأخوين، عشنا على الحلوة والمرة. عرفته شاعرا حسينيا مخلصا للحسين عليه السلام ومخلصا لكربلاء. لقد دافع عن كربلاء بشعره وبنثره وبكل ما يملك من قوة، حتى أنه اختلف مع الكثير من ساكني كربلاء، لأنه كان يحب كربلاء حبا قاتلا. الشاعر جواد السلامي خلف بعد رحيله عدة دواوين شعرية. أنا من هنا أطالب أهله وأولاده بأن يطبعوا هذه الدواوين، لأنها تخلد ذكره. كلفت أمس أن أكتب قصيدة لأخي المرحوم جواد السلامي، فمعذرة عن التقصير. رأسي على كتفي وقلبي في يدي، أمشي وتمشي بخطاي لمرقدي. قد كانت الأيام في ألق الصبا تسعى كما تسعى الشموع لمولدي، واليوم تدفعني إلى أصفادها كيما تقيدني بسجن مفردي، رغم اشتعال الشيب رغم وقاره، لكنني أبدو بثوب أسود لأخي جواد. لأخي جواد والفراق مجامر، قد ذاب قلبي في جحيم توقدي. الذكريات مواجع لا تنتهي، وتغول الأيام قيد في يدي. روحي يطاردها وجيب نزيفها، حتى حبست بوحشتي وتفردي. أمسي مضى جرحا يلوك ضفافه، وغدي بلا شمس يطالعني غدي. كل الأحبة قد شربت نزيفهم، فثقلت في من همي كثقل المقعد. أرثي رفاقي والجراح تصاهلت، ترثي صباحي بل تسير بمقودي. لم يبق شيء يستحق رهاننا غير انتظار رحيلنا للمرقد. أنعي إلى الموت الزؤوم أحبتي، أنعي طموحي صهوتي وتمردي. يا أيها الموت المنيخ رقابنا رفقا بنا بسنائنا المتوقد. يمضي جواد، يمضي جواد في مسير رحيله، وغيابه عني غياب الفرقد. فأنا وإياه الحياة بحلوها وبمرها سارت مسار العود. كنا نذوب بكربلاء محبة، ولها قصائدنا نشيد المنشد. وإلى حسين الصبط ينشد شعرنا، رغم الطغاة ورغم كيد الكائد. قد لاذ فيكم يا حسين جوادنا، قد لاذ فيكم يا حسين جوادنا، يرجو الإجارة
والشفاعة في غدي ربي بحق المصطفى وحبيبه اغفر لخادمكم بيوم المورد إنا عشقنا آل بيت محمد صلوا على طه الرسول محمد والسلام عليكم. كل المحبة والتقدير للأستاذ الأديب عودة ضاح التميمي، ولعمري أنه لكفء كريم. مسك الختام وختامه مسك، مع فقرة الرد والإنشاد المشاركة الثانية لخادم أهل البيت الرادود الحسيني السيد حيدر العميدي، المشاركة الأولى لخادم أهل البيت الرادود الحسيني عبد الأمير الصيف الكربلائي. نستقبله مشفوعا بالصلاة على محمد وآل محمد بأعلى أصواتكم. زين بقصدتي تحشيم وليها من خيل العدا هجمت عليها، زين بقصدتي تحشيم وليها من خيل العدا هجمت عليها، ويت نادي رحيت وين يا ابن امي يا لح. بارك الله بيك. من خيل العدا هجمت زينب، زينب قصدتي. بارك الله بيك. من خيل العدا هجمت بعد جاوبني. زينب قصدتي تحشم من خيل العدا وتنادي رحت وين، وتنادي رحت وين يا ابن امي يا لح. من خيل العدا هجمت إلهي بالحسين وأبو الحسين وجد الحسين، يا الله أقضي حوائج المحتاجين، شافي جميع المرضى يا الله. زينب قصدتي تحشيم وليها من خيل العدا هجمت عليها، زينب قصدتي تحشيم وليها من خيل العدا هجمت عليها، ويت نادي رحت. بارك الله بيك. يا ابن امي من خيل هجمت عليها، اي نشامة. زينب قصدتي ماكو جواب، اي نشامة بعد جاوبني. زينب قصدتي من خيل العدا وتنادي، وتنادي رحت وين يا ابن امي يا من خيل العدا. أويل يا خويا هذه الخيل اجتنا وصال أولها الخدري، وما بقى عند اللي يرد الخيل يا عزتي وضخري، قضيت بالميدان كلها شتيل يا ابن امي او تدري، وانداس
وقفت حدود الخيم من عقب شيال العلم ومروع قلوب الحرم والنواظر تكت تذري وظلينا حرام من هجمة الخيل شين سوي وعلينا تشلتلي الليل وظلينا حرام من هجمة الخيل شين سوي وعلينا تشلتلي الليل ننطل وجيه لا وين يا ابن امي يا ابن امي يا ليح من خال العدا من خال العدا زينب قصدت زينب بارك الله بيك زينب من خيل العدا وتنادي وتنادي رحت ويا ابن أمي من خيل أول إلى المرحوم الحاج كاظم السلام الكربلائي أول يا خويا من يختك وجيتك من يختك وجيتك واندهب اسمك وحشمك يا بقايا كلها يا ابو اليمة وجيت يمك خويا سوم عليك ابونا وجدنا ام الحسن امك يقوايا من بيك العزيم خويا يا طاعون الزليم ما عدنا غيرك يا شهيم يلبحت للدين دمك تهيب بشيمتك تنتهض لينا وترد العدل هجمت علينا تهيب بشيمتك تنتهض لي أنا وترد العدا الهجمات علي أنا وتنشف دمعة العين يا ابن أمي الله يبارك بيك مين زينب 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 قصدتي وجيتك وانده باسمك وحشمك يا بقايا كلهن يا ابو اليمة وجيت يمك خويا سوم عليك ابونا اوجدنا ام الحسن امك يقوايا من بيك العزيم خويا يا طاعون الزليم ما عدنا غيرك يا شهيم يلبحت للدين دمك تهب بشيمتك تنتهض لي أنا
ويترد العدا الهجمت علينا تنشف دمعة العين يا ابن أمي من إن شاء الله خذ روحك شوي زين بقص علينا بحملها خويا فرد هجمة هجمت لمدللينك روعت بالله ورسوله ما رعت لبست العارب فعلها وجو بالخيام يحشي النيران أو بين الخيل تيتعثر النسوان الله أكبر وجو بالخيام يحشي النيران أو بين الخيل تيتعثر النسوان يا علة التكوين يا ابن أمي من خل العدا الهجمات زينا بقصدك زينا بقصدك أطفالكم بالبيد هجت حايرة بيها شلمها صار كل واحد بجبهة صار كل واحد بجبهة والعدة تدري بظلمها والنسى انسلبت يا خويا وقبعت وقبعت بذاري هضمها والنسى انسلبت يا خويا وقبعت بذاري هضمها فرت بوادي كربلة الكانت مصونة مدللة بس المدامع حاملة شردة وصف لك سقمها ويل سجاد كيل والنال يونها لو فوق الجبل شاجزع منها ويل سجاد كيل والنال يونها لو فوق الجبل شاجزع منها ويتفسر غدا طحين يا ابن أمي من خلال هجمت عليها
الله والديك. خادم حسين أظل آخر حياتي، وهالشهادة فخر عز بمماتي. خادم حسين أظل آخر حياتي، وهالشهادة فخر عز بمماتي. نذر عمري وبنيني إليك يا نظر عيني، نذر عمري وبنيني هلا إليك يا نظر عيني. خادم حسين أظل آخر حياتي، هالشهادة فخر عز بمماتي. هالشهادة فخر عز خادم حسين خادم حسين أظل هالشهادة فخر عز بمماتي. هالشهادة فخر عز نذر عمر وبنيني، نذر عمر وبنيني إلك يا نظر عيني، نذر خادم حسين أظل لآخر حياتي. هالشهادة فخر عز بمماتي. خادم حسين أظل لآخر حياتي. هالشهادة فخر عز بمماتي. نذر عمري وبنيني إليك يا نظر عيني، نذر عمري نذر عمري وبنيني. شو نقول هسه خادم؟ خادم حسين أظل حياتي، هالشهادة فخر عز بمماتي. هلا بخدام الحسين. إيه خادم هالشهادة، هالشهادة فخر نذر عمري، نذر عمري وبنيني إليك يا نظر، نذر عمري نذر عمري وبنيني إليك يا نظر. يا عزيز الله ومهجتي الهادي، الإنس والجان باسمك تنادي. هذا النص يحفظك الحسين إن شاء الله. يا عزيز الله ومهجتي الهادي، الإنس والجان باسمك تنادي. يا رميز للدين ورايتي بلادي، دمك الطاهر رسم أمجادي. نبغض بحبك كل من يعادي، نبغض بحبك كل من يعادي. ويلك في دوان روح أنا وولادي، أنا وولادي بعالم الذار إلك عال ولائي. ويشهد الله على هذا انتمائي، يظل شوقي وحنيني إلك يا نظر. نذر عمر وبني خادم حسين، خادم حسين أنا ظل آخر حياتي. هالشهادة فخر هالشهادة فخر خادم حسين خادم حسين أنا ظل آخر حياتي. هالشهادة فخر، هالشهادة فخر عز نذر عمره وبنيني، نذر عمره وبنيني.
الزهرة بقلبي لك يا حسين تلتهب جامرة تلتهب يقبال أشوف أنك موسد الغابرة وعلى التل الصيح وقفة الحرة وقفة الحرة بأذني بيا ناس ينقطع نحرة والخيول تجول تسحق بصدرة من ذكرك تشب نار بدليلي وتسري بيا تهدم باقي حالي من ذكرك تشب نار بدليلي تسري بيا وتهدم باقي حالي ألم روح وأنيني إلك يا نظر نذر عمري وبنيني خادم حسين أضل خادم حسين أضل لآخر حياة هالشهادة فخر عز عيد خادم حسيني خادم حسيني نظل هالشهادة فخر هالشهادة فخر نذر عمر وبنيني نذر إلك يا نذر نذر الشاعر سليم الغزاوي عمي انت يا عبرة وعبرة المظلوم شلون وصف انك من ولوك القوم وحدك وضامي وتنطر المحتوم لا معيني وياك يجبر الملجوم وتفر مني الروح عالخيام تحوم يظل قلبي عليك للحد مالوم للحد تعتني الروح لك تمشي أسيرة والقلب بيك عقد حب ومصيره عهد ثابت يقيني إلك يا نظر نذر عمري نذر إلك يا نظر عيني خادم حسين نظر الشهادة فخر عز مماتي الشهادة هلا بخدام الحسيني دم حسين أضل حسين يا حسين حسين طالع بتاريخ هاشم لم تدور على الرياسة وخذ مقياس العوالم وانظر بعين القياسة وشوف ضرب السيف علمن ولمن تلوق الفراسة هاشم عصر كل غانمة